Salam alaikum. Macom Ihsan Gandhi, consultant formateur sportif. Selon ma conviction personnelle, il y a une réplique qui dit quand on veut, on peut. ويقول الله عز وجل فإذا عزمت فتوكل على الله. هادشي كله خصنا نديرو به باش كل واحد فينا يبني المستقبل ديالو في أي مجال من المجالات. اليوم غادي نتكلموا على آخر جزء من موضوع الفوتبول دو ماس أو الفوتبول دو باز وما هو المبتغى الإجمالي منه. إدخال البهجة والسرور على الطفل والطفلة دون نسيان الأبوين هو الهدف السامي من هذا اليوم، اللي خصهم يكونوا فرحانين حيت لقاو واحد المتنفس جديد ورائع ومهم لخروج الطفل والطفلة من الروتين اليومي، واكتشفوا بأن الابن أو البنت ديالهم عندهم مهارات ماشي غير في الكرة، ممكن هناك مهارات فكرية أو مهارات في التواصل مع الأطفال الآخرين أو مهارات في تقاسم المبادئ الاجتماعية، وكذلك مهارات في تبادل الأفكار، وكذلك كنكرر عليها عاوتاني كاين هناك مهارات في اللياقة البدنية. وآباء آخرين لقاو بأن الأبناء ديالهم عندهم مهارات تقنية وفردية تتأهلهم باش يلعبوا كرة القدم. وهنا غادي نرجع ونهضر ونأكد على الدور ديال المربي المؤطر والمنظمين على التظاهر. من هذه اللحظة كنبداو عملية التنقيب لا ديتيكسيون. هنا كناخذوا جميع المعلومات ديال الطفل او الطفله من عند الاباء ديالهم باش نوجهوه الى مدرسه كره القدم ونعطيه الاهميه باش يطور الموهبه ديالو في ظروف حسنه. La FIFA a dit si le football de base n'est pas encouragé, le football de haut niveau en souffrira. لذا الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم قررت ولقات بان الكره القاعديه مهمه جدا، ووفرات جميع الوسائل اللوجستيكية والبشرية باش يصنعوا أجيال تعطينا لاعبين محترفين في المستوى العالي. شكرا لكم على المتابعة. هنا سالينا الموضوع ديالنا اللي كان هو الفوتبول دو ماس أو الفوتبول دو باس. نتمنى أنني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. كان معكم إحسان غاندي. أتخي بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif et coach mental certifié. Au football, tout est compliqué par la présence de l'équipe adverse. Alors, il faut l'expliquer dès leur jeune âge. اليوم غادي نتكلموا على الفئة العمرية ديال 13 سنة لي U13. دائما النمو الطفل والطفلة ثابت في 5 سنتيمترات في الطول و3 كيلوغرامات في الوزن كل سنة. تقريبا الطفل في العمر هذا الطول ديالو كيكون 1.47 متر. هناك فئة كتكون فيها 1.61 متر سنتيمتر وفئة قصيرة 1.34 متر. هادشي كيكون عادي. أما بالنسبة للعظام والعضلات فالعظام هناك دائما الهشاشة وبداية تكوين العضلات وخصوصا في السفلي للجسم أي الرجلين والفخذين. هنا الطفل كيكمل التطور ديالو في التوافق العضلي بحيث كيولي احسن في الرشاقه، السرعه الحركيه، سرعه رد الفعل وقوه التحمل. اما في كل ما هو تقني فكنخدموا مع الطفل لا كوندويت، لا باس، لو دريبل، لا فينت، لا فراب بما فيها لو تير اي لا فولي، وكذلك لو كونترول اي لونشينمون. وما كنساوش كل ما هو بسيكوموتريسيتي اي كورديناسيون، واهم حاجه فيهم هو لا جونغلوري اي لي زيشيل. وما هو جديد الان هو اخذ اساسيات الدفاع باضافه تمارين تكتيكيه من السهله الى الصعبه. اما فيما يخص اللعب والملعب هاد الفئه كيلعبوا الفوتبول اويت، ولكن كاينين بعض المرات شي جمعيات او شي نوادي كيلعبوهم الفوتبول اونس. من الاحسن يبداو في الفوتبول اويت باش يعرفوا المراكز، يعرفوا كيفاش يهاجموا، كيفاش يدافعوا، يتعلموا يلعبوا في المساحات. خصو يعرف عند فقدان الكره اش يدير، عند ملي كتكون عنده الكره كيفاش كنلعبوا جماعيا، منين عاوتاني ما كتكونش عنده الكره كيفاش يتعلم بدائيات الدفاع بما فيه يسمى ب لو كادراج
اي لا كوفرتور. باش نخدموا هادشي كل ما هو تقني وتعلم اللاعب في الملعب ديال الفوتبول اويت، خاصنا الطفل نكونوا كنعرفوا المستوى الدراسي ديالو، المستوى العائلي، نقاط القوه، نقاط الضعف. علاش؟ باش نعطيوه التمارين الملائمه من السهله الى الصعبه. وكذلك خصنا نعلموه باش يكون التركيز ديالو على اللعب مع الزميل ديالو في المسافات القريبه والمسافات البعيده. وكذلك كنعطيوه الطرق ديال الهجمات الجماعيه واللعب الجماعي. هنا كنشاركوا معنا الاباء والاولياء، لانها مرحله اعطاء بعض القيم، اولا ديال القيم الابويه، وكذلك القيم ديال النادي اللي كتساعد الطفل في التكوين ديالو. وكذلك كنزيدوا التشجيع والتصفيق وعدم انفعال الاباء والاولياء اثناء المقابلات اللي كيتفرجوا فيها. هادشي تيخلي الطفل ديال 13 سنه ما كيبقاش اناني، اي تيولي لا فان دو ليغوسنتريزم، تيلعب مع المجموعه، تيبغي ياخذ التعليمات من عند المدرب، تيبغي يتلقن التقنيات الفرديه والجماعيه. وكنبداو نوجدوا في لاعب مستقبلي للفريق في كل ما هو تقني فردي وجماعي، وكذلك بدايه تكوين الطفل اللاعب المبتدئ. المؤطر خصو يبقى غادي على نفس المنهاج، وهو تحضير الحصص ديالو مع تحسين التمارين، لان الطفل تزيد الجهد ديالو وكتزيد المساحات العمل، اي مده العمل كتكون اطول. لذا كنصح انا باش نخدموا ان ترافاي دوندورونس كاباسيتي افيك بالون، كل لاعب بالكره ديالو، والمؤطر يشاركوا في التمارين، يوريه التمرين ويصحح ليه، ومن بعدها ينوه بالجهد ويشكر. الحصه ما كتجاوزش ساعه و30 دقيقه، وكتكون متنوعه، والمضمون ديالها كيكون عباره على ورشات تقنيه فيها لا كوندويت لا باس لا فانت، وورشات تكتيكيه يا اما كتكون دفاعيه او هجوميه. الدفاعيه نقدروا ناخذوا لو 1 كونتر 1، لو 1 كونتر 2، او لو 2 كونتر 2 ديفون لو بوت، يعني امام المرمى. واخيرا ملي كنقربوا نسالوا الحصه كنشدوا هادشي كامل وكنطبقوه في لو تيران دو فوتبول اويت، واقع كره القدم المناسبه لهم. هنا غادي تبان لكم في اليمين ديالي حصه نموذجيه، ممكن تاخذ منها او تصوب كمدرب الحصه ديالك. وكذلك خصنا نقولوا بان اي مدرب لهذه الفئه ديال لي U13 خاصها تكون عنده اون بلانيفيكاسيون انويل او اون بروغراماسيون انويل واجبه عليه، حيت كندخلوا في واحد العهد ديال تو سكي تكنيكو تاكتيك، اي لو كادراج اي لا كوفرتور. خاص الطفل خصو يتعلم كيفاش يدافع. نتمنى انني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. وهاد لا كابسول 4 هي نهايه مرحله مدرسه كره القدم، وهنا كندخلوا الطفل اللي كيولي لاعب الفئات العمريه. كان معكم إحسان غندي، اتري بيانتو. السلام عليكم، معكم إحسان غندي, consultant formateur sportif. La persévérance, c'est ce qui rend l'impossible possible, le possible probable et le probable réalisé. Abonnez-vous pour qu'on puisse bénéficier d'un plus grand nombre de partages. اليوم غادي نتكلموا على فئة لي U11. هذه الفئة هي انطلاقة النمو في كل شيء: العضلات، العظام، القلب والجهاز التنفسي، بحيث كل طفل وطفلة تتزاد ب5 سنتيمترات في الطول و3 كيلوغرامات في الوزن كل سنة. والطفل كذلك تتحسن في كل ما هو تقني وتوافق عضلي، لأنه دوز في مدرسة كرة القدم سنين ديال التعليم لمبادئ الكروية. هادشي ما كيمنعش باش يكمل في المسار الناجح ديالو وياخذ الأمور بكل جدية فيما يخص استغلال المساحات لوكيباسيون دي سباس، كذلك في اللياقة البدنية تيتعلم لاجيليتي، وكذلك في الأمور التقنية كيزيد يطور راسو فيما هو باس، كوندويت، كونترول، إفراب. خاصو يعرف
القانون ديال الفوتبول اويت خاصو يعرف الصديق ديالو ويعرف الخصم ديالو، وكذلك يعرف يلعب واش يلعب مهاجم او يلعب مدافع او يلعب وسط الميدان. وسط الميدان الدري الصغير ما كتبغيش تدخل ليه راسو، هنا فين كيدخل المؤطر وكيبدا يفسر ليه الدور الفعال اللي خصو يعطي في كل بوست. الوليد كيعرف جوج حوايج، سوا يماركي كنقولوا يسجل، او يهرس يعني ياخذ الكره بكل فعاليه. من بين السلبيات اللي كتكون في هذه الفئه العمريه لي 11 لا بالنسبه للطفل والطفله هو انهم ما كيعرفوش يستقبلوا الكره في الهواء، وكذلك ما كيعرفوش التمركز في المساحات والوقت، وكذلك واللي مهمه هو انهم ليس لهم معرفه باش يضربوا بالراس. كنتجه بالخصوص الى المؤطر المربي، من الاحسن لسيونس دو جو دو تيت ما كيداروش في هذه الفئه العمريه. علاش؟ لان العمود الفقري لا يتحمل هذه التمارين، لانه يقد يدير لهم اعاقه دائمه. من الافضل لي جو دو تيت يبداو من لاج ديال 15 عام. ندخلوا للحصه، خاصها تكون مثاليه. المحتوى ديالها كيكون منقسم الى جوج الاشياء، كل ما هو توافق عضلي، وكذلك الاولويات للعب في الملعب الفوتبول اويت. كيكونوا تمارين سهله وغدا وكتصعب، شامله الخاصيات، القانون والتمركز. عندك الكره وما عندكش الكره، اي خاصنا نقولوا بان توجور لا بسيكوموتريسيتي اي دابور لو جو. هذا هو اللي خصنا نبازيو عليه كل حصه. الحصه كنركزوا فيها على كل ما هو توافق عضلي وكل ما هو سرعه، اي السرعه الحركيه والسرعه البديهيه، وكل ما هو كورديناسيون مسكولير وبسيكوموتريسيتي، زياده على الملعب ديال الفوتبول اويت اللي كتكون المساحه ديالو بين 45 و 55 متر في العرض و50 متر الى 75 متر في الطول. هذا الفوتبول اويت هنا كيبدا الطفل او الطفله كيتعلم كل ما هو تكتيكي، اي كاينين خطط ديال 3 3 1 2 4 1 3 2 2 او 2 3 2، ولكن ما كنحط هذا الشيء الا وكندير ليه التمارين ديالو، اختصاصات ديالو، وكنعرف المجموعه اللي عندي واللي عندها الكفاءه باش تلعب هذا الشيء. هاد الخطط خص المؤطر تكون عنده واحد الثقافه تكتيكيه باش يلقى لها للاعب ديالو بواسطه التمارين. مره كتكون تمارين هجوميه امام المرمى الخصم، ومره كتكون تمارين دفاعيه للمرمى ديالو بما يخص لومبلاسمون، لو ديبلاسمون اي لو ريبلاسمون. هذا الشيء كيبغي الصبر والمثابره بالنسبه للمؤطر المربي، وكذلك تيبغي الاعاده ثم الاعاده ثم الاعاده باش نوصلوا ل 21% في اخر السنه ديال التكوين ديال النجاح. وايضا حاجه اخرى نسيت ما قلتهاش، هو ان النتيجه في هذه الفئه ليست مهمه في المقابلات. هنا في اليمين ديالي غادي تبان لكم واحد الحصه مثاليه ديال الفئه العمريه ديال اي 11. قبل ما نختم خصكم تعرفوا بان la qualité de nos éducateurs formera la compétence de notre club. أي جودة المؤطرين هي نجاح مدرسة كرة القدم ونجاح الطفل والطفلة. نتمنى بأنني كنت واضح وجيت مختصر، لأن هذه الفئة العمرية فيها الكثير ما يتقال. زيدوا بحثوا وطوروا المعرفة ديالكم. الحصة الجاية غادي تكون عندنا لي U13. كان معكم إحسان غاندي، أتري بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif. Seul, on va plus vite. Ensemble, on va plus loin. Abonnez-vous pour qu'on puisse bénéficier d'un plus grand nombre de partages. اليوم غادي نتكلموا على مدرسة كرة القدم وأهميتها في انطلاقة تكوين الطفل والطفلة اللي كيتراوح السن ديالهم بين 5 سنين و 12 سنة، وكل ما هو معرفي تقني وأساسي أولوي، وكذلك أبجديات كرة القدم
وقوانينها. أشنا هي مدرسة كرة القدم؟ هي خلية تربوية سوسيو اجتماعية دورها التكوين الذهني التربوي واللياقة البدنية مع ممارسة كرة القدم. العمر السني كاين فيه ثلاثة، كاين من 6 سنين ل 8 سنين يسمى بمبتدئ، ومن 8 سنين ل 10 سنين يسمى كتاكيت، ومن 10 سنوات إلى 12 سنة يسمى براعم. هذه الفئات العمرية تسمى بالعمر الذهبي للتعليم، لأنه تياخذ كل شيء ما هو تربوي تعاملي ورياضي، تلقاو فيه الطفل أنه مستعد يستوعب كل شيء، كل ما هو هدف بيداغوجي وهدف كروي. خاص الحصة تكون متناسقة مع العمر ديال الطفل أو الطفلة، ويجب احترام القواعد المسطرة. كاين هناك قواعد كدار قبل الحصة، قواعد كدار أثناء في الحصة، وقواعد كنديروها ما بعد الحصة. قبل الحصة نصوبوا الحصة، نديروا لها هدف، نوجدوا لها الأدوات اللازمة. أما أثناء الحصة خصو يكون تفسير واضح ومختصر، نجلبوا الانتباه ديال الطفل، نقوموا بالحركة ديال التمرين مع التركيز على التصحيح، نشاركوا مع الطفل الفرحة ديالو باش تبقى الحصة مثالية. أما بعد الحصة فهناك تقييم ديالها، اش كان مزيان واللي ما كانش مزيان، طرح أسئلة سهلة على الأطفال اشنو استفدتوا، ونصحح نفسي والتمارين اللي حطيت، ما يسمى ب لوطو ايفالواسيون. وهذه مهمة جدا باش الحصة المقبلة تنكون أنا أحسن والحصة ديالي أحسن. الفئة الأولى ما يسمى بالمبتدئ أو لو ديبيوتون، 5 سنين 8 سنين. هذه الفئة هشة، المحور العمل ديالها هو ما تتجاوز المساحة ديال 10 متر، أي 1 ديكامتر. تنخدموا فيه ما هو بدني تقني محور رياضي، وكنهتموا بالوقت. بدني هو كنخدموا فيه التناسق العضلي، الرشاقة، الألعاب المدرسية لي جو سكولير. أما ما هو تقني فهو اكتشاف الحركة باللعب، تو سو كي كونترول باس اي كوندويت. أما المحور الرياضي كنعرفوا الصديق ديالي، كنعرفوا الخصم ديالي، كنعرفوا الروح الرياضية، وخصو يعرف يحترم التعاليم المدرب. أما بالنسبة للوقت فالطفل خصو يخدم 6 دقائق ويرتاح 3 دقائق، ومجموع الحصة كيكون تقريبا ساعة و15 دقيقة. هادشي اللي قلت دابا هو ما يسمى بلي 4 جي: جيستيون دو طون، جيستيون ديسباس، جيستيون دو ماتيريال اي جيستيون دو غروب. زائد خاص المربي تكون عنده مهارات يعمل بها باش ينجح الحصة ديالو. زيادة أخرى هو أنه هاد الحصص ديال هاد الفئة من 5 سنين ل 8 سنين قد يكون فيها الملل، لذا يجب على المؤطر باش يدخل ويوقف الحصة ديالو. علاش؟ المؤطر من حقه يوقف الحصة لهذه الفئة العمرية، لأن الطفل منين تيفوت 6 دقائق ما تيبقاش التركيز. خاص المؤطر يلقى وسيلة باش يرد التركيز. أحسن شيء هو لي جو سكولير، الألعاب المدرسية. لقاو بأنها كترد للطفل الرشاقة ديالو، كترد ليه الانتباه ديالو مع المؤطر، وتترد ليه روح جديدة تتبعث فيه، تيولي بحال إذا الله جا للتدريب. باش نختم الحصة خصكم تعرفوا بأن الطفل في هذا السن أولا جاي باش يلعب الكرة، ما جايش باش يتعلم. تيعيا دغيا وكيرتاح دغيا وبسهولة. الكرة ديالو ونعيط ليه بالاسم ديالو الشخصي، تيعجبو الحال، تيقول انا تعرف الاستاذ الاسم ديالي انا مهم. نتمنى انني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. كان معكم احسان غاندي، اتري بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif. Selon ma conviction personnelle, il y a une réplique qui dit quand on veut, on peut. ويقول الله عز وجل فإذا عزمت فتوكل على الله. كل واحد خصو يدير بها باش يبني المستقبل ديالو في أي مجال من المجالات. موضوعنا هو تتمة الفوتبول دو ماس أو الفوتبول دو باس. غادي نتكلموا على المحتوى ديال الحصة والمعاملة ديال المؤطر المربي مع الطفل أو الطفلة.
نبداو بالحصه. الحصه تتبدا مع وقت متقدم من الصباح، بحيث خاص المسؤولين في هذا اليوم الاحتفالي يوجدوا الملعب على شكل لوحات رياضيه مختلفه. من الاحسن تكون 4 اللوحات. كناخذوا الملعب وكنقسموه الى 4 لوحات. اللوحه الاولى عباره على تمرين بدون كره، كنركزوا فيه على التناسق العضلي، اي لا كورديناسيون موسكولير. اما اللوحه الثانيه فهو ملعب صغير فيه 2 ديال لي ميني بوت للمباريات. واللوحه الثالثه تمارين بالكره، كل واحد الكره ديالو. علاش؟ باش كنخدموا مع الوليدات لا جونغلوري، لا كوندويت اي لا باس. اما اللوحه الرابعه كغتكون على شكل ملعب صغير اخر فيه حتى هو 2 ميني بوت، ولكن هذا الملعب غيكون لتفسير قانون اللعبه. نسيت ما نقول لكم بان هاد الكره القاعديه ماشي من الضروري تكون منخرط في شي نادي او جمعيه. عند الاباء الحق باش يديو الوليدات هذاك النهار باش يشاركوا في هذه التظاهره لو فوتبول بور توس. الان غادي نهضروا على المؤطر المربي اللي مهم في نجاح هذه التظاهره. غادي تقولوا لي علاش؟ انا غادي نجاوبكم. كل عمر سني عنده الخصوصيات نتاعو. المهمه الاساسيه ديال المؤطر هو تلقين الطفل او الطفله المعرفه المكتسبه اللي عنده، مع اخذ عين الاعتبار السن والطاقه الاستيعابيه المتاحه من الناحيه الجسميه والفكريه. يعني خصو يكون بيداغوجي في التشجيع لنجاح الطفل. من الميزات ديال المؤطر خصو يكون بشوش، عارف الاهميه ديالو وسط المجموعه، يكون قريب من الطفل او الطفله، يتكلم بلغه الطفل، يكون عنده تفسير واضح، ويقوم بالحركه، ويكون عارف قواعد اللعبه. هادو كيميزوا الحصه وكيعطيوها نجاح. وحاجه اخرى خصنا نضيفوها ونكونوا متاكدين منها، هو ان الحصه تتكون مختلطه الاصناف. يعني الطفل والطفله خصهم يكونوا في الفريق، ما كاينش شي واحد احسن من شي، كل شيء بحال بحال. سافو دير نون سيليكتيف. نتمنى بانني كنت واضح ومختصر في التدخل نتاعي. كان معكم احسان غاندي. ا تري بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif. Le secret de la réussite pour un enfant, c'est de ne pas être ses parents. Abonnez-vous sur ma chaîne pour qu'on puisse bénéficier d'un plus grand nombre de partages. هاد لا كابسول هو الجزء الثاني من مدرسة كرة القدم، وغادي نتكلموا فيها على الطفل والطفلة اللي عندهم 9 سنوات، يعني U9، في كل ما هو تقني، تناسق عضلي، فلسفة اللعب، البرامج اللائقة والقدرات البسيكولوجية اللي خصها تحسن عند الطفل. أي غندخلوا في الفلسفة الكروية والأهداف ديالها من طرف المؤطر والمدرسة كرة القدم اللي فيها الوليد أو البنية. الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم دارت برنامج وطني للجميع، للأندية والجمعيات الرياضية. للأندية بمعنى لي برو، لا دوزيام ديفيزيون اي لي زاماتور. أما الجمعيات الرياضية فهي اللي تحت لواء الجامعة، لتكوين الأطر ديالها بأحدث الوسائل اللوجستيكية في جميع الفروع، بما فيهم ما هو تقني، تصرف الطفل والمعاملة معه، التناسق العضلي واللعب بكل الفئات. التقني هو كل ما هو أساسي في كرة القدم، يعني لي فوندامونتو دو فوتبول، conduite, passe, contrôle et frappe avec l'intérieur du pied، زيادة على كل ما هو جونغلوري. أما التناسق العضلي فكنخدموا معاه السرعة الحركية، سرعة رد الفعل، وسرعة تبديل الاتجاهات. التصرف ديال الطفل خصو يكون منضبط، منتبه مع الأستاذ ديالو، تايق في راسو، تكون عنده العزيمة. أما بالنسبة للعب خصو يتعلم يلعب في مجموعة أو فريق، يلعب في مساحات واسعة وكبيرة، يلعب في العرض في العمق ديال الملعب، وأيضا يبدأ يتعلم منين تكون عنده الكرة ومنين ما تكونش عنده الكرة أشنو يعمل. كل هذا خصو يكون في آخر السنة مكتسب،
ويكون المؤطر لقنو للطفل ديال 9 سنوات. ولكن باش نوصلوا لهذا الهدف منشود خاص هناك برمجه سنويه، لا بلانيفيكاسيون انويل. بما اننا في مدرسه كره القدم يعني كنتشابه مع المدرسه ديال التعليم. اغلبيه مدارس كره القدم كيبداو في منتصف شتنبر وكيساليو في اخر يونيوز، وكل مدرسه عندها الطريقه ديالها. انا كنفضل بان الطفل والطفله تكون عنده 2 حصص في الاسبوع، اغلبيه كتكون الاربعاء والسبت مثلا، يعني انه في الشهر كتكون عنده 8 الحصص، وفي 3 اشهر كتكون عنده 24 حصه. بما اننا كندربوا الطفل 9 اشهر كنديروا القسمه ديال 3 مراحل، في كل مرحله فيها 3 اشهر، اي 24 حصه كما قلت في السابق. غادي نرجع للمؤطر والمدير التقني اللي خاصهم يكونوا منضبطين في البرمجه ديال اللوحات، ما يكونوش ديما بحال ويصوبوا اللوحه خاصها تكون كتشمل لي 4 جي: لا جيستيون دو طون، جيستيون ديسباس، جيستيون دو ماتيريال، جيستيون دو جروب. هادشي الا ما كانش كون على يقين بان التمارين ما كدوش على ما يرام. المؤطر من حقه يصوب الحصه ديالو ويناقشها مع لو ديريكتور تكنيك. هذا الاخير عنده سواء كيفاليديها ولا كيحسنها كيصححها بمعنى الكلمه باش يبقى غادي في الهدف ديالو المنشود. المده ديال هاد الحصص كتكون 3 اشهر، يعني سيكل. كل سيكل عنده اجتماع ديالو، الاهداف ديالو، باش الطفل ما كيملش وتا المؤطر ما تيملش، كيبقى هذاك الشيء غادي مزيان. غتبان لكم في اليمين ديالي حصه نموذجيه. هاد الحصه مختصه في الطفل ديال 9 سنوات، مكونه من دي زاتوليي دو كورديناسيون، دي زاتوليي دو جو سكولير، ان اتوليي ديسباس تكنيك، وزياده على الملعب اللي كتراوح المسافه ديالو 30 الى 40 متر في الطول و25 الى 35 متر في العرض، ما يسمى ان تيران دو فوتبول ا 5. قبل ما نختم الكلام ديالي خاصكم تعرفوا بان الطفل والطفله في هذا العمر ديال 9 سنوات كتكون عنده العظام وتكوين العضلات في واحد الهشاشه، وخاصو يكون يحيد منه الانانيه، لانها هذه المرحله هي اللي كيكون فيها ليكوسنتريزم، اي انا او انا وصديقي. وزيدون خاص المؤطر منين يجي الطفل عنده يخليه بالكره ديالو حتى تقرب تسالي الحصه، اي مين يبغي يلعب لو فوتبول ا 5 تما كنجمع الكواري وكنخلي الكواري اللازمه باش نعلمهم لا لوا دو جو. ومنين يبغي يمشي ديما خاص الطفل يقول مع السلامه يا استاذ. نتمنى انني كنت مختصر وواضح في التدخل ديالي. الحصه الجايه ان شاء الله غتكون عندنا الفئه العمريه ديال لي يو 11. كان معكم احسان غندي، اتري بيانتو. السلام عليكم، معكم إحسان غاندي، لاعب وداد البيضاوي سابقا وإف سي لوريون كمحترف. Aujourd'hui, je suis ici pour partager avec vous mon savoir, mon savoir-faire et savoir-être en tant qu'éducateur, entraîneur, consultant, formateur et même coach mental certifié. هادشي كامل اكتسبته بعد واحد مرحلة ديال التكوين دامت عدة سنوات في عدة مجالات وتخصصات لفهم ما معنى ان كوتش بروفيسيونيل دو فوتبول. اليوم قررت نفتح واحد القناة. هذه القناة غتكون مختصة في المجال الكروي للناس والاطر اللي بغات تطور الكفاءات ديالها او نيفو تكنيك، تاكتيك، فيزيك اي مونتال فيما يخص لو فوتبول دو ماس، ليكول دو فوتبول، لي كاتيجوري داج، لو سنتر دو فورماسيون، لو بوست فورماسيون اللي هو مهم اي ليكيب برو. هاد لي زانفورماسيون غادي يجيو على شكل متسلسل سو فورم دو كابسول قصيره ما كيتعداش الوقت ديالها 15 دقيقه من كل خميس من كل اسبوع. نتمنى من الله نكونوا عند حسن ظن الجميع ان شاء الله في المستقبل. كان معكم احسان غاندي، اتري بيانتو.
Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif. Selon ma conviction personnelle, il y a une réplique qui dit quand on veut, on peut. وكما يقول الله عز وجل فإذا عزمت فتوكل على الله. هادو ce sont mes devises de réussite اللي خاص كل واحد ياخذهم في المستقبل ديالو ويخدم بهم في كاع المجالات. اليوم غادي نهضروا على لو فوتبول دو ماس او لو فوتبول دو باز. بزاف ديال الناس تيتخلط لهم هذا الموضوع مع مجال اخر اللي هو ليكول دو فوتبول، مدرسه كره القدم. الكره القاعديه كنمشيو للمتعه والترفيه ولو بارطاج دي فالور هومان. اما مدرسه كره القدم اللي هي ليكول دو فوتبول كنمشيو باش نتعلموا لي فوندامونتو ديال الكره. الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم لقات بأن الكرة القاعدية هو المتجه الفعال للصحوة من أجل المواطنة، يعني أن كل شيء يلعب الكرة، كل شيء يشارك فيها. الكرة للكل من 6 سنين ل 12 عام، طفل أو طفلة. لي دي ماجور ديال هذا لو بروغرام هو جمع أكبر عدد ممكن حول الكرة. غتقولوا لي علاش؟ انا غنجاوبكم. اولا المتعه في اللعب، لو بليزير دو جوي ياك. ثانيا تعزيز التبادلات، انريشير لي زيشانج. ثالثا تبادل القيم الانسانيه، بارطاجي لي فالور هومان. واهم من هذا لقاو بان لو فوتبول دو ماس تيجي في الرتبه الثالثه في التربيه بعد الابوين والمدرسه. ولكن الكره القاعديه عندها شي ضوابط. أنا تنقول بأن الضوابط اللي كاين هما 3: المعرفة الذاتية والمعرفة الميدانية. Ça veut dire le savoir, le savoir-faire et le savoir-être. يعني خاص الناس ذات الكفاءات العالية اللي تحبب الأطفال من 6 سنين ل 12 عام لممارسة هذه الهواية اللي هي كرة القدم. نتمنى بانني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. موعدنا ان شاء الله مع اون اوتر كابسول لتتمه لو فوتبول دو ماس او لو فوتبول دو باس. كان معكم احسان غاندي. ا تري بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif et coach mental certifié. Au football, tout est compliqué par la présence de l'équipe adverse. Alors, il faut l'expliquer dès leur jeune âge. اليوم غادي نتكلموا على الفئة العمرية ديال 13 سنة لي U13. دائما النمو الطفل والطفلة ثابت في 5 سنتيمترات في الطول و3 كيلوغرامات في الوزن كل سنة. تقريبا الطفل في العمر هذا الطول ديالو كيكون 1.47 متر. هناك فئه كتكون فيها 1.61 متر سنتيمتر وفئه قصيره 1.34 متر. هادشي كيكون عادي. اما بالنسبه للعظام والعضلات فالعظام هناك دائما الهشاشه وبدايه تكوين العضلات وخصوصا في السفلي للجسم اي الرجلين والفخذين. هنا الطفل كيكمل التطور ديالو في التوافق العضلي بحيث كيولي احسن في الرشاقه، السرعه الحركيه، سرعه رد الفعل وقوه التحمل. اما في كل ما هو تقني فكنخدموا مع الطفل لا كوندويت، لا باس، لو دريبل، لا فانت، لا فراب بما فيها لو تير اي لا فولي، وكذلك لو كونترول اي لونشينمون. وما كنساوش كل ما هو بسيكوموتريسيتي اي كورديناسيون، واهم حاجه فيهم هو لا جونغلوري اي لي زيشيل. وما هو جديد الان هو اخذ اساسيات الدفاع باضافه تمارين تكتيكيه من السهله الى الصعبه. اما فيما يخص اللعب والملعب هاد الفئه كيلعبوا لو فوتبول اويت، ولكن كاينين بعض المرات شي جمعيات او شي نوادي كيلعبوهم لو فوتبول اونس. من الاحسن يبداو في لو فوتبول اويت باش يعرفوا المراكز، يعرفوا كيفاش يهاجموا، كيفاش يدافعوا، يتعلموا يلعبوا في المساحات. خاصو يعرف عند فقدان الكره اش يدير، عند ملي كتكون عنده الكره كيفاش كنلعبوا جماعيا، منين عاوتاني ما كتكونش عنده الكره كيفاش
يتعلم بدائيات الدفاع بما فيه يسمى بلو كادراج اي لا كوفرتور. باش نخدموا هادشي كل ما هو تقني وتعلم اللاعب في الملعب ديال الفوتبول اويت، خصنا الطفل نكونوا كنعرفوا المستوى الدراسي ديالو، المستوى العائلي، نقاط القوة، نقاط الضعف. علاش؟ باش نعطيوه التمارين الملائمة من السهلة الى الصعبة. وكذلك خصنا نعلموه باش يكون التركيز ديالو على اللعب مع الزميل ديالو في المسافات القريبة والمسافات البعيدة. وكذلك كنعطيوه الطرق ديال الهجمات الجماعية واللعب الجماعي. هنا كنشاركوا معنا الآباء والأولياء، لأنها مرحلة إعطاء بعض القيم، أولا ديال القيم الأبوية، وكذلك القيم ديال النادي اللي كتساعد الطفل في التكوين ديالو. وكذلك كنزيدوا التشجيع والتصفيق وعدم انفعال الآباء والأولياء أثناء المقابلات اللي كيتفرجوا فيها. هادشي تيخلي الطفل ديال 13 سنة ما كيبقاش أناني، أي تيولي لا فان دو ليغوسنتريزم، تيلعب مع المجموعة، تيبغي ياخذ التعليمات من عند المدرب، تيبغي يتلقن التقنيات الفردية والجماعية. وكنبداو نوجدوا في لاعب مستقبلي للفريق في كل ما هو تقني فردي وجماعي، وكذلك بداية تكوين الطفل اللاعب المبتدئ. المؤطر خصو يبقى غادي على نفس المنهاج، وهو تحضير الحصص ديالو مع تحسين التمارين، لأن الطفل تزيد الجهد ديالو وكتزيد المساحات العمل، أي مدة العمل كتكون أطول. لذا كنصح أنا باش نخدمو ان ترافاي دوندورونس كاباسيتي افيك بالون، كل لاعب بالكرة ديالو، والمؤطر يشاركو في التمارين، يوريه التمرين ويصحح ليه، ومن بعدها ينوه بالجهد ويشكر. الحصة ما كتجاوزش ساعة و30 دقيقة، وكتكون متنوعة، والمضمون ديالها كيكون عبارة على ورشات تقنية فيها لا كوندويت لا باس لا فانت، وورشات تكتيكية يا إما كتكون دفاعية أو هجومية. الدفاعية نقدروا ناخدو لو 1 كونتر 1، لو 1 كونتر 2، أو لو 2 كونتر 2 دوفون لو بوت، يعني أمام المرمى. وأخيرا مين كنقربوا نسالو الحصة كنشدو هادشي كامل وكنطبقوه في لو تيران دو فوتبول اويت، واقع كرة القدم المناسبة لهم. هنا غادي تبان لكم في اليمين ديالي حصة نموذجية، ممكن تاخذ منها أو تصوب كمدرب الحصة ديالك. وكذلك خصنا نقولوا بأن أي مدرب لهذه الفئة ديال لي يوتريت خصها تكون عنده اون بلانيفيكاسيون انويل أو اون بروغراماسيون انويل واجبة عليه، حيث كندخلوا في واحد العهد ديال تو سكي تكنيكو تاكتيك، أي لو كادراج اي لا كوفرتور. خص الطفل خصو يتعلم كيفاش يدافع. نتمنى أنني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي، وهاد لا كابسول 4 هي نهاية مرحلة مدرسة كرة القدم. وهنا كندخلوا الطفل اللي كيولي لاعب الفئات العمرية. كان معكم إحسان غندي، أتخي بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غندي, consultant formateur sportif. La persévérance, c'est ce qui rend l'impossible possible, le possible probable et le probable réalisé. Abonnez-vous pour qu'on puisse bénéficier d'un plus grand nombre de partages. اليوم غادي نتكلموا على فئة لي U11. هذه الفئة هي انطلاقة النمو في كل شيء: العضلات، العظام، القلب والجهاز التنفسي، بحيث كل طفل وطفلة تتزاد ب5 سنتيمترات في الطول و3 كيلوغرامات في الوزن كل سنة. والطفل كذلك تتحسن في كل ما هو تقني وتوافق عضلي، لأنه دوز في مدرسة كرة القدم سنين ديال التعليم لمبادئ الكروية. هادشي ما كيمنعش باش يكمل في المسار الناجح ديالو وياخذ الأمور بكل جدية فيما يخص استغلال المساحات لوكيباسيون دي اسباس، كذلك في اللياقة البدنية تيتعلم لاجيليتي، وكذلك في الأمور التقنية كيزيد يطور راسو فيما هو باس، كوندويت، كونترول اي فراب.
خاصو يعرف القانون ديال الفوتبول اويت، خاصو يعرف الصديق ديالو ويعرف الخصم ديالو، وكذلك يعرف يلعب واش يلعب مهاجم او يلعب مدافع او يلعب وسط الميدان. وسط الميدان الدري الصغير ما كتبغيش تدخل ليه راسو، هنا فين كيدخل المؤطر وكيبدا يفسر ليه الدور الفعال اللي خصو يعطي في كل بوست. الوليد كيعرف جوج حوايج، سوا يماركي كنقولوا يسجل، او يهرس يعني ياخذ الكره بكل فعاليه. من بين السلبيات اللي كتكون في هذه الفئه العمريه لي 11 لا بالنسبه للطفل والطفله هو انهم ما كيعرفوش يستقبلوا الكره في الهواء، وكذلك ما كيعرفوش التمركز في المساحات والوقت، وكذلك واللي مهمه هو انهم ليس لهم معرفه باش يضربوا بالراس. كنتجه بالخصوص الى المؤطر المربي، من الاحسن لسيونس دو جو دو تيت ما كيداروش في هذه الفئه العمريه. علاش؟ لان العمود الفقري لا يتحمل هذه التمارين، لانه يقد يدير لهم اعاقه دائمه. من الافضل لي جو دو تيت يبداو من لاج ديال 15 عام. ندخلوا للحصه، خاصها تكون مثاليه. المحتوى ديالها كيكون منقسم الى جوج الاشياء، كل ما هو توافق عضلي، وكذلك الاولويات للعب في الملعب الفوتبول اويت. كيكونوا تمارين سهله وغدا وكتصعب، شامله الخاصيات، القانون والتمركز. عندك الكره وما عندكش الكره، اي خاصنا نقولوا بان توجور لا بسيكوموتريسيتي اي دابور لو جو. هذا هو اللي خصنا نبازيو عليه كل حصه. الحصه كنركزوا فيها على كل ما هو توافق عضلي وكل ما هو سرعه، اي السرعه الحركيه والسرعه البديهيه، وكل ما هو كورديناسيون مسكولير وبسيكوموتريسيتي، زياده على الملعب ديال الفوتبول اويت اللي كتكون المساحه ديالو بين 45 و 55 متر في العرض و50 متر الى 75 متر في الطول. هذا الفوتبول اويت هنا كيبدا الطفل او الطفله كيتعلم كل ما هو تكتيكي، اي كاينين خطط ديال 3 3 1 2 4 1 3 2 2 او 2 3 2، ولكن ما كنحط هذا الشيء الا وكندير ليه التمارين ديالو، اختصاصات ديالو، وكنعرف المجموعه اللي عندي واللي عندها الكفاءه باش تلعب هذا الشيء. هاد الخطط خص المؤطر تكون عنده واحد الثقافه تكتيكيه باش يلقى لها للاعب ديالو بواسطه التمارين. مره كتكون تمارين هجوميه امام المرمى الخصم، ومره كتكون تمارين دفاعيه للمرمى ديالو بما يخص لومبلاسمون، لو ديبلاسمون اي لو ريبلاسمون. هذا الشيء كيبغي الصبر والمثابره بالنسبه للمؤطر المربي، وكذلك تيبغي الاعاده ثم الاعاده ثم الاعاده باش نوصلوا ل 21% في اخر السنه ديال التكوين ديال النجاح. وايضا حاجه اخرى نسيت ما قلتهاش، هو ان النتيجه في هذه الفئه ليست مهمه في المقابلات. هنا في اليمين ديالي غادي تبان لكم واحد الحصه مثاليه ديال الفئه العمريه ديال اي 11. قبل ما نختم خصكم تعرفوا بان la qualité de nos éducateurs formera la compétence de notre club. أي جودة المؤطرين هي نجاح مدرسة كرة القدم ونجاح الطفل والطفلة. نتمنى بأنني كنت واضح وجيت مختصر، لأن هذه الفئة العمرية فيها الكثير ما يتقال. زيدوا بحثوا وطوروا المعرفة ديالكم. الحصة الجاية غادي تكون عندنا لي U13. كان معكم إحسان غاندي، أتري بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif. Seul, on va plus vite. Ensemble, on va plus loin. Abonnez-vous pour qu'on puisse bénéficier d'un plus grand nombre de partages. اليوم غادي نتكلموا على مدرسة كرة القدم وأهميتها في انطلاقة تكوين الطفل والطفلة اللي كيتراوح السن ديالهم بين 5 سنين و 12 سنة، وكل ما هو معرفي تقني وأساسي أولوي،
وكذلك أبجديات كرة القدم وقوانينها. أشنا هي مدرسة كرة القدم؟ هي خلية تربوية سوسيو اجتماعية دورها التكوين الذهني التربوي واللياقة البدنية مع ممارسة كرة القدم. العمر السني كاين فيه 3، كاين من 6 سنين ل 8 سنين يسمى بمبتدئ، ومن 8 سنين ل 10 سنين يسمى كتاكيت، ومن 10 سنوات إلى 12 سنة يسمى براعم. هذه الفئات العمرية تسمى بالعمر الذهبي للتعليم، لأنه تياخذ كل شيء ما هو تربوي تعاملي ورياضي، تلقاو فيه الطفل أنه مستعد يستوعب كل شيء، كل ما هو هدف بيداغوجي وهدف كروي. خاص الحصة تكون متناسقة مع العمر ديال الطفل أو الطفلة، ويجب احترام القواعد المسطرة. كاين هناك قواعد كدار قبل الحصة، قواعد كدار أثناء في الحصة، وقواعد كنديروها ما بعد الحصة. قبل الحصة نصوبوا الحصة، نديروا لها هدف، نوجدوا لها الأدوات اللازمة. أما أثناء الحصة خصو يكون تفسير واضح ومختصر، نجلبوا الانتباه ديال الطفل، نقوموا بالحركة ديال التمرين مع التركيز على التصحيح، نشاركوا مع الطفل الفرحة ديالو باش تبقى الحصة مثالية. أما بعد الحصة فهناك تقييم ديالها، اش كان مزيان واللي ما كانش مزيان، طرح أسئلة سهلة على الأطفال اشنو استفدتوا، ونصحح نفسي والتمارين اللي حطيت، ما يسمى بلوتو ايفالواسيون. وهذه مهمة جدا باش الحصة المقبلة تنكون أنا أحسن والحصة ديالي أحسن. الفئة الأولى ما يسمى بالمبتدئ أو لو ديبيوتون، 5 سنين 8 سنين. هذه الفئة هشة، المحور العمل ديالها هو ما تتجاوز المساحة ديال 10 متر، أي 1 ديكامتر. تنخدموا فيه ما هو بدني تقني محور رياضي، وكنهتموا بالوقت. بدني هو كنخدموا فيه التناسق العضلي، الرشاقة، الألعاب المدرسية لي جو سكولير. أما ما هو تقني فهو اكتشاف الحركة باللعب، تو سو كي كونترول باس اي كوندويت. أما المحور الرياضي كنعرفوا الصديق ديالي، كنعرفوا الخصم ديالي، كنعرفوا الروح الرياضية، وخصو يعرف يحترم التعاليم المدرب. أما بالنسبة للوقت فالطفل خصو يخدم 6 دقائق ويرتاح 3 دقائق، ومجموع الحصة كيكون تقريبا ساعة و15 دقيقة. هادشي اللي قلت دابا هو ما يسمى بلي 4 جي: جيستيون دو طون، جيستيون ديسباس، جيستيون دو ماتيريال اي جيستيون دو غروب. زائد خاص المربي تكون عنده مهارات يعمل بها باش ينجح الحصة ديالو. زيادة أخرى هو أنه هاد الحصص ديال هاد الفئة من 5 سنين ل 8 سنين قد يكون فيها الملل، لذا يجب على المؤطر باش يتدخل ويوقف الحصة ديالو. علاش؟ المؤطر من حقه يوقف الحصة لهذه الفئة العمرية، لأن الطفل منين تيفوت 6 دقائق ما تيبقاش التركيز. خاص المؤطر يلقى وسيلة باش يرد التركيز. أحسن شيء هو لي جو سكولير، الألعاب المدرسية. لقاو بأنها كترد للطفل الرشاقة ديالو، كترد ليه الانتباه ديالو مع المؤطر، وتترد ليه روح جديدة تتبعث فيه، تيولي بحال إذا الله جا للتدريب. باش نختم الحصة خصكم تعرفوا بأن الطفل في هذا السن أولا جاي باش يلعب الكرة، ما جايش باش يتعلم، تيعيا دغيا وكيرتاح دغيا وبسهولة. الكرة ديالو ونعيط ليه بالاسم ديالو الشخصي، تيعجبو الحال، تيقول أنا تعرف الأستاذ الاسم ديالي أنا مهم. نتمنى أنني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. كان معكم إحسان غاندي، أتخي بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif. Selon ma conviction personnelle, il y a une réplique qui dit quand on veut, on peut. ويقول الله عز وجل فإذا عزمت فتوكل على الله. كل واحد خصو يدير بها باش يبني المستقبل ديالو في أي مجال من المجالات.
موضوعنا هو تتمة الفوتبول دو ماس أو الفوتبول دو باز. غادي نتكلموا على المحتوى ديال الحصة والمعاملة ديال المؤطر المربي مع الطفل أو الطفلة. نبداو بالحصة. الحصة تتبدا مع وقت متقدم من الصباح، بحيث خاص المسؤولين في هذا اليوم الاحتفالي يوجدوا الملعب على شكل لوحات رياضية مختلفة. من الأحسن تكون 4 لوحات. كناخذوا الملعب وكنقسموه إلى 4 لوحات. اللوحة الأولى عبارة على تمرين بدون كرة، كنركزوا فيه على التناسق العضلي، أي لا كورديناسيون موسكولير. أما اللوحة الثانية فهو ملعب صغير فيه 2 ديال لي ميني بوت للمباريات. واللوحة الثالثة تمارين بالكرة، كل واحد الكرة ديالو. علاش؟ باش كنخدموا مع الوليدات لا جونغلوري، لا كوندويت اي لا باس. أما اللوحة الرابعة غتكون على شكل ملعب صغير آخر فيه حتى هو 2 ميني بوت، ولكن هذا الملعب غيكون لتفسير قانون اللعبة. نسيت ما نقول لكم بأن هذه الكرة القاعدية ماشي من الضروري تكون منخرط في شي نادي أو جمعية. عند الآباء الحق باش يديو الوليدات هذاك النهار باش يشاركوا في هذه التظاهرة. لو فوتبول بور توس. الآن غادي نهضروا على المؤطر المربي اللي مهم في نجاح هذه التظاهرة. غادي تقولوا لي علاش؟ أنا غادي نجاوبكم. كل عمر سني عنده الخصوصيات نتاعو. المهمة الأساسية ديال المؤطر هو تلقين الطفل أو الطفلة المعرفة المكتسبة اللي عنده، مع أخذ عين الاعتبار السن والطاقة الاستيعابية المتاحة من الناحية الجسمية والفكرية. يعني خصو يكون بيداغوجي في التشجيع لنجاح الطفل. من الميزات ديال المؤطر خصو يكون بشوش، عارف الأهمية ديالو وسط المجموعة، يكون قريب من الطفل أو الطفلة، يتكلم بلغة الطفل، يكون عنده تفسير واضح، ويقوم بالحركة، ويكون عارف قواعد اللعبة. هادو كيميزوا الحصة وكيعطيوها نجاح. وحاجة أخرى خصنا نضيفوها ونكونوا متأكدين منها، هو أن الحصة تتكون مختلطة الأصناف. يعني الطفل والطفلة خصهم يكونوا في الفريق، ما كاينش شي واحد حسن من شي، كل شيء بحال بحال. سافو دير نون سيليكتيف. نتمنى بأنني كنت واضح ومختصر في التدخل نتاعي. كان معكم إحسان غاندي. أتري بيانتو. Salam alaikum. معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif. Selon ma conviction personnelle, il y a une réplique qui dit quand on veut, on peut. ويقول الله عز وجل فإذا عزمت فتوكل على الله. هادشي كله خصنا نديرو به باش كل واحد فينا يبني المستقبل ديالو في أي مجال من المجالات. اليوم غادي نتكلموا على آخر جزء من موضوع الفوتبول دو ماس أو الفوتبول دو باز، وما هو المبتغى الإجمالي منه. إدخال البهجة والسرور على الطفل والطفلة دون نسيان الأبوين هو الهدف السامي من هذا اليوم، اللي خصهم يكونوا فرحانين حيت لقاو واحد المتنفس جديد ورائع ومهم لخروج الطفل والطفلة من الروتين اليومي، واكتشفوا بأن الابن أو البنت ديالهم عندهم مهارات ماشي غير في الكرة، ممكن هناك مهارات فكرية أو مهارات في التواصل مع الأطفال الآخرين، أو مهارات في تقاسم المبادئ الاجتماعية، وكذلك مهارات في تبادل الأفكار. وكذلك كنكرر عليها عاوتاني كاين هناك مهارات في اللياقة البدنية. وآباء آخرين لقاو بأن الأبناء ديالهم عندهم مهارات تقنية وفردية تتأهلهم باش يلعبوا كرة القدم. وهنا غادي نرجع ونهضر ونأكد على الدور ديال المربي المؤطر والمنظمين على التظاهرة. من هذه اللحظة كنبداو عملية التنقيب، لا ديتيكسيون. هنا كناخذوا جميع المعلومات ديال الطفل او الطفله من عند الاباء ديالهم باش نوجهوه الى مدرسه كره القدم ونعطيه الاهميه باش يطور الموهبه ديالو في ظروف حسنه. لا فيفا a dit si le football de base n'est pas encouragé, le football de haut niveau en souffrira. لذا
الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم قررت ولقات بأن الكرة القاعدية مهمة جدا، ووفرات جميع الوسائل اللوجستيكية والبشرية باش يصنعوا أجيال تعطينا لاعبين محترفين في المستوى العالي. شكرا لكم على المتابعة. هنا سالينا الموضوع ديالنا اللي كان هو لو فوتبول دو ماس او لو فوتبول دو باس. نتمنى انني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. كان معكم إحسان غندي. à très bientôt. Salam alaikum, معكم إحسان غندي, consultant formateur sportif. Le secret de la réussite pour un enfant, c'est de ne pas être ses parents. Abonnez-vous sur ma chaîne pour qu'on puisse bénéficier d'un plus grand nombre de partages. هاد لا كابسول هو الجزء الثاني من مدرسة كرة القدم، وغادي نتكلموا فيها على الطفل والطفلة اللي عندهم 9 سنوات، يعني U9، في كل ما هو تقني، تناسق عضلي، فلسفة اللعب، البرامج اللائقة والقدرات البسيكولوجية اللي خصها تحسن عند الطفل. أي غندخلوا في الفلسفة الكروية والأهداف ديالها من طرف المؤطر والمدرسة كرة القدم اللي فيها الوليد أو البنية. الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم دارت برنامج وطني للجميع، للأندية والجمعيات الرياضية. للأندية بمعنى لي برو، لا دوزيام ديفيزيون اي لي زاماتور. أما الجمعيات الرياضية فهي اللي تحت لواء الجامعة، لتكوين الأطر ديالها بأحدث الوسائل اللوجستيكية في جميع الفروع، بما فيهم ما هو تقني، تصرف الطفل والمعاملة معه، التناسق العضلي واللعب بكل الفئات. التقني هو كل ما هو أساسي في كرة القدم، يعني les fondamentaux du football: conduite, passe, contrôle et frappe avec l'intérieur du pied، زيادة على كل ما هو جونغلوري. أما التناسق العضلي فكنخدموا معه السرعة الحركية، سرعة رد الفعل، وسرعة تبديل الاتجاهات. التصرف ديال الطفل خصو يكون منضبط، منتبه مع الأستاذ ديالو، تايق في راسو، تكون عنده العزيمة. أما بالنسبة للاعب خصو يتعلم يلعب في مجموعة أو فريق، يلعب في مساحات واسعة وكبيرة، يلعب في العرض في العمق ديال الملعب، وأيضا يبدأ يتعلم منين تكون عنده الكرة ومنين ما تكونش عنده الكرة أشنو يعمل. كل هذا خصو يكون في آخر السنة مكتسب، ويكون المؤطر لقنو للطفل ديال 9 سنوات. ولكن باش نوصلوا لهذا الهدف منشود خص هناك برمجة سنوية، لا بلانيفيكاسيون انويل، بما أننا في مدرسة كرة القدم يعني كنتشابه مع المدرسة ديال التعليم. أغلبية مدارس كرة القدم كيبداو في منتصف شتنبر وكيساليو في آخر يونيوز، وكل مدرسة عندها الطريقة ديالها. أنا كنفضل بأن الطفل والطفلة تكون عنده 2 حصص في الأسبوع، أغلبية كتكون الأربعاء والسبت مثلا، يعني أنه في الشهر كتكون عنده 8 حصص، وفي 3 أشهر كتكون عنده 24 حصة. بما أننا كندربوا الطفل 9 أشهر كنديروا القسمة ديال 3 مراحل، في كل مرحلة فيها 3 أشهر، أي 24 حصة كما قلت في السابق. غادي نرجع للمؤطر والمدير التقني اللي خاصهم يكونوا منضبطين في البرمجه ديال اللوحات، ما يكونوش ديما بحال ويصوبوا اللوحه خاصها تكون كتشمل لي 4 جي: لا جيستيون دو طون، جيستيون ديسباس، جيستيون دو ماتيريال اي جيستيون دو جروب. هادشي الا ما كانش كون على يقين بان التمارين ما كدوش على ما يرام. المؤطر من حقه يصوب الحصه ديالو ويناقشها مع لو ديريكتور تكنيك. هذا الاخير عنده سواء كيفاليديها ولا كيحسنها، كيصححها بمعنى الكلمه، باش يبقى غادي في الهدف ديالو المنشود. المده ديال هاد الحصص كتكون 3 أشهر، يعني سيكل. كل سيكل عنده اجتماع ديالو، الاهداف ديالو، باش الطفل ما كيملش وتا المؤطر ما تيملش، كيبقى هذاك الشيء غادي مزيان. غتبان لكم في اليمين ديالي
حصة نموذجية. هاد الحصة مختصة في الطفل ديال 9 سنوات، مكونة من دي زاتوليي دو كورديناسيون، دي زاتوليي دو جو سكولير، ان اتوليي ديسباس تكنيك، وزيادة على الملعب اللي كتراوح المسافة ديالو 30 إلى 40 متر في الطول و 25 إلى 35 متر في العرض، ما يسمى ان تيران دو فوتبول ا 5. قبل ما نختم الكلام ديالي خاصكم تعرفوا بان الطفل والطفله في هذا العمر ديال 9 سنوات كتكون عنده العظام وتكوين العضلات في واحد الهشاشه، وخاصو يكون يحيد منه الانانيه، لانها هذه المرحله هي اللي كيكون فيها ليكوسنتريزم، اي انا وصديقي. وزيدون خاص المؤطر منين يجي الطفل عنده يخليه بالكره ديالو حتى تقرب تسالي الحصه. اي مين يبغي يلعب لو فوتبول ا 5 تما كنجمع الكواري وكنخلي الكواري اللازمه باش نعلمهم لا لوا دو جو. ومنين يبغي يمشي ديما خاص الطفل يقول مع السلامه يا استاذ. نتمنى انني كنت مختصر وواضح في التدخل ديالي. الحصه الجايه ان شاء الله غتكون عندنا الفئه العمريه ديال لي يو 11. كان معكم احسان غندي، ا تري بيانتو. السلام عليكم، معكم إحسان غندي، لاعب وداد البيضاوي سابقا وإف سي لوريون كمحترف. Aujourd'hui, je suis ici pour partager avec vous mon savoir, mon savoir-faire et savoir-être en tant qu'éducateur, entraîneur, consultant, formateur et même coach mental certifié. هادشي كامل اكتسبته بعد واحد مرحلة ديال التكوين دامت عدة سنوات في عدة مجالات وتخصصات لفهم ما معنى ان كوتش بروفيسيونيل دو فوتبول. اليوم قررت نفتح واحد القناة. هذه القناة غتكون مختصة في المجال الكروي للناس والاطر اللي بغات تطور الكفاءات ديالها او نيفو تكنيك، تاكتيك، فيزيك اي مونتال. فيما يخص لو فوتبول دو ماس، ليكول دو فوتبول، لي كاتيجوري داج، لو سونتر دو فورماسيون، لو بوست فورماسيون اللي هو مهم اي ليكيب برو. هاد لي زانفورماسيون غادي يجيو على شكل متسلسل سو فورم دو كابسول قصيره ما كيتعداش الوقت ديالها 15 دقيقه من كل خميس من كل اسبوع. نتمنى من الله نكونوا عند حسن ظن الجميع ان شاء الله في المستقبل. كان معكم احسان غندي، ا تري بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غندي, consultant formateur sportif. Selon ma conviction personnelle, il y a une réplique qui dit quand on veut, on peut. وكما يقول الله عز وجل فإذا عزمت فتوكل على الله. هادو ce sont mes devises de réussite اللي خاص كل واحد ياخذهم في المستقبل ديالو ويخدم بهم في كاع المجالات. اليوم غادي نهضروا على لو فوتبول دو ماس او لو فوتبول دو باز. بزاف ديال الناس تيتخلط لهم هذا الموضوع مع مجال اخر اللي هو ليكول دو فوتبول، مدرسه كره القدم. الكره القاعديه كنمشيو للمتعه والترفيه ولو بارطاج دي فالور هيومان. اما مدرسه كره القدم اللي هي ليكول دو فوتبول كنمشيو باش نتعلموا لي فوندامونتو ديال الكره. الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم لقات بأن الكرة القاعدية هو المتجه الفعال للصحوة من أجل المواطنة، يعني أن كل شيء يلعب الكرة، كل شيء يشارك فيها. الكرة للكل من 6 سنين ل 12 عام، طفل أو طفلة. لي دي ماجور ديال هذا لو بروغرام هو جمع أكبر عدد ممكن حول الكرة. غتقولوا لي علاش؟ انا غنجاوبكم. اولا المتعه في اللعب، لو بليزير دو جوي ياك. ثانيا تعزيز التبادلات، انريشير لي زيشانج. ثالثا تبادل القيم الانسانيه، بارطاجي لي فالور هيومان. واهم من هذا لقاو بان لو فوتبول دو ماس تيجي في الرتبه الثالثه في التربيه بعد الابوين والمدرسه. ولكن الكره القاعديه عندها شي ضوابط.
انا تنقول بان الضوابط اللي كاين هما ثلاثه: المعرفه الذاتيه والمعرفه الميدانيه. ça veut dire le savoir-faire et le savoir-être. يعني خاص الناس ذات الكفاءات العاليه اللي تحبب الاطفال من 6 سنين ل 12 عام لممارسه هذه الهوايه اللي هي كره القدم. نتمنى بانني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. موعدنا ان شاء الله مع اون اوتر كابسول لتتمه لو فوتبول دو ماس او لو فوتبول دو باس. كان معكم احسان غاندي. ا تري بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif et coach mental certifié. Au football, tout est compliqué par la présence de l'équipe adverse. Alors, il faut l'expliquer dès leur jeune âge. اليوم غادي نتكلموا على الفئة العمرية ديال 13 سنة لي U13. دائما النمو الطفل والطفلة ثابت في 5 سنتيمترات في الطول و3 كيلوغرامات في الوزن كل سنة. تقريبا الطفل في العمر هذا الطول ديالو كيكون 1.47 متر. هناك فئه كتكون فيها 1.61 سنتيمتر وفئه قصيره 1.34 متر. هادشي كيكون عادي. اما بالنسبه للعظام والعضلات فالعظام هناك دائما الهشاشه وبدايه تكوين العضلات وخصوصا في السفلي للجسم اي الرجلين والفخذين. هنا الطفل كيكمل التطور ديالو في التوافق العضلي بحيث كيولي احسن في الرشاقه، السرعه الحركيه، سرعه رد الفعل وقوه التحمل. اما في كل ما هو تقني فكنخدموا مع الطفل لا كوندويت، لا باس، لو دريبل، لا فانت، لا فراب بما فيها لو تير اي لا فولي، وكذلك لو كونترول اي لونشينمون. وما كنساوش كل ما هو بسيكوموتريسيتي اي كورديناسيون، واهم حاجه فيهم هو لا جونغلوري اي لي زيشيل. وما هو جديد الان هو اخذ اساسيات الدفاع باضافه تمارين تكتيكيه من السهله الى الصعبه. اما فيما يخص اللعب والملعب، هاد الفئه كيلعبوا لو فوتبول اويت، ولكن كاينين بعض المرات شي جمعيات او شي نوادي كيلعبوهم لو فوتبول اونس. من الاحسن يبداو في لو فوتبول اويت باش يعرفوا المراكز، يعرفوا كيفاش يهاجموا، كيفاش يدافعوا، يتعلموا يلعبوا في المساحات. خاصو يعرف عند فقدان الكره اش يدير، عند ملي كتكون عنده الكره كيفاش كنلعبوا جماعيا، منين عاوتاني ما كتكونش عنده الكره كيفاش يتعلم بدائيات الدفاع بما فيه يسمى ب لو كادراج اي لا كوفرتور. باش نخدموا هادشي كل ما هو تقني وتعلم اللعب في الملعب ديال الفوتبول اويت، خصنا الطفل نكونوا كنعرفوا المستوى الدراسي ديالو، المستوى العائلي، نقاط القوه، نقاط الضعف. علاش؟ باش نعطيوه التمارين الملائمه من السهله الى الصعبه. وكذلك خصنا نعلموه باش يكون التركيز ديالو على اللعب مع الزميل ديالو في المسافات القريبه والمسافات البعيده. وكذلك كنعطيوه الطرق ديال الهجمات الجماعيه واللعب الجماعي. هنا كنشاركوا معنا الاباء والاولياء لانها مرحله اعطاء بعض القيم، اولا ديال القيم الابويه وكذلك القيم ديال النادي اللي كتساعد الطفل في التكوين ديالو. وكذلك كنزيدوا التشجيع والتصفيق وعدم انفعال الاباء والاولياء اثناء المقابلات اللي كيتفرجوا فيها. هادشي تيخلي الطفل ديال 13 سنه ما كيبقاش اناني، اي تيولي لا فان دو ليغوسنتريزم، تيلعب مع المجموعه، تيبغي ياخذ التعليمات من عند المدرب، تيبغي يتلقن التقنيات الفرديه والجماعيه. وكنبداو نوجدوا في لاعب مستقبلي للفريق في كل ما هو تقني فردي وجماعي، وكذلك بدايه تكوين الطفل اللاعب المبتدئ. المؤطر خصو يبقى غادي على نفس المنهاج، وهو تحضير الحصص ديالو مع تحسين التمارين، لان الطفل تزيد الجهد ديالو وكتزيد المساحات العمل، اي مده العمل كتكون اطول. لذا كنصح انا باش نخدموا ان ترافاي دوندورونس كاباسيتي افيك بالون.
كل لاعب بالكره ديالو، والمؤطر يشاركو في التمارين، يوريه التمرين ويصحح ليه، ومن بعدها ينوه بالجهد ويشكر. الحصه ما كتجاوزش ساعه و30 دقيقه، وكتكون متنوعه، والمضمون ديالها كيكون عباره على ورشات تقنيه فيها لا كوندويت لا باس لا فانت، وورشات تكتيكيه يا اما كتكون دفاعيه او هجوميه. الدفاعيه نقدروا ناخذوا لو 1 كونتر 1، لو 1 كونتر 2، او لو 2 كونتر 2 ديفون لو بوت، يعني امام المرمى. واخيرا ملي كنقربوا نسالوا الحصه كنشدوا هادشي كامل وكنطبقوه في لو تيران دو فوتبول ا 8، واقع كره القدم المناسبه لهم. هنا غادي تبان لكم في اليمين ديالي حصه نموذجيه ممكن تاخذ منها او تصوب كمدرب الحصه ديالك. وكذلك خصنا نقولوا بان اي مدرب لهذه الفئه ديال لي اوتريت خاصها تكون عنده اون بلانيفيكاسيون انويل او اون بروغراماسيون انويل واجبه عليه، حيت كندخلوا في واحد العهد ديال تو سكي تكنيكو تاكتيك، اي لو كادراج اي لا كوفرتور. خاص الطفل خصو يتعلم كيفاش يدافع. نتمنى انني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي، وهاد لا كابسول 4 هي نهايه مرحله مدرسه كره القدم. وهنا كندخلوا الطفل اللي كيولي لاعب الفئات العمريه. كان معكم احسان غندي، اتري بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غندي, consultant formateur sportif. La persévérance, c'est ce qui rend l'impossible possible, le possible probable et le probable réalisé. Abonnez-vous pour qu'on puisse bénéficier d'un plus grand nombre de partages. اليوم غادي نتكلموا على فئة لي U11. هذه الفئة هي انطلاقة النمو في كل شيء: العضلات، العظام، القلب والجهاز التنفسي، بحيث كل طفل وطفلة تتزاد ب5 سنتيمترات في الطول و3 كيلوغرامات في الوزن كل سنة. والطفل كذلك تتحسن في كل ما هو تقني وتوافق عضلي، لأنه دوز في مدرسة كرة القدم سنين ديال التعليم لمبادئ الكروية. هادشي ما كيمنعش باش يكمل في المسار الناجح ديالو وياخذ الأمور بكل جدية فيما يخص استغلال المساحات لوكيباسيون دي سباس، كذلك في اللياقة البدنية تيتعلم لاجيليتي، وكذلك في الأمور التقنية كيزيد يطور راسو فيما هو باس، كوندويت، كونترول اي فراب. خاصو يعرف القانون ديال الفوتبول اويت، خاصو يعرف الصديق ديالو ويعرف الخصم ديالو، وكذلك يعرف يلعب واش يلعب مهاجم او يلعب مدافع او يلعب وسط الميدان. وسط الميدان الدري الصغير ما كتبغيش تدخل ليه راسو، هنا فين كيدخل المؤطر وكيبدا يفسر ليه الدور الفعال اللي خصو يعطي في كل بوست. الوليد كيعرف جوج حوايج: سوا يماركي كنقولوا يسجل، او يهرس يعني ياخذ الكره بكل فعاليه. من بين السلبيات اللي كتكون في هذه الفئه العمريه لي 11 لا بالنسبه للطفل والطفله هو انهم ما كيعرفوش يستقبلوا الكره في الهواء، وكذلك ما كيعرفوش التمركز في المساحات والوقت، وكذلك واللي مهمه هو انهم ليس لهم معرفه باش يضربوا بالراس. كنتجه بالخصوص الى المؤطر المربي، من الاحسن لسيونس دو جو دو تيت ما كيداروش في هذه الفئه العمريه. علاش؟ لان العمود الفقري لا يتحمل هذه التمارين، لانه يقد يدير لهم اعاقه دائمه. من الافضل لي جو دو تيت يبداو من لاج ديال 15 عام. ندخلوا للحصه، خاصها تكون مثاليه. المحتوى ديالها كيكون منقسم الى جوج الاشياء: كل ما هو توافق عضلي، وكذلك الاولويات للعب في الملعب الفوتبول اويت. كيكونوا تمارين سهله وغدا وكتصعب، شامله الخاصيات، القانون والتمركز. عندك الكره وما عندكش الكره، اي خاصنا نقولوا بان توجور لا بسيكوموتريسيتي اي دابور لو جو. هذا هو اللي خصنا نبازيو عليه كل حصه. الحصه كنركزوا فيها على كل ما هو توافق عضلي وكل ما هو سرعه، اي
السرعة الحركية والسرعة البديهية، وكل ما هو كورديناسيون مسكولير وبسيكوموتريسيتي، زيادة على الملعب ديال الفوتبول أويت اللي كتكون المساحة ديالو بين 45 و 55 متر في العرض و 50 متر إلى 75 متر في الطول. هذا الفوتبول أويت هنا كيبدا الطفل أو الطفلة كيتعلم كل ما هو تكتيكي، أي كاينين خطط ديال 3-3-1، 2-4-1، 3-2-2 أو 2-3-2. ولكن ما كنحط هادشي إلا وكندير ليه التمارين ديالو، اختصاصات ديالو، وكنعرف المجموعة اللي عندي واللي عندها الكفاءة باش تلعب هادشي. هاد الخطط خص المؤطر تكون عنده واحد الثقافة تكتيكية باش يلقى لها للاعب ديالو بواسطة التمارين. مرة كتكون تمارين هجومية أمام المرمى الخصم، ومرة كتكون تمارين دفاعية للمرمى ديالو بما يخص لومبلاسمون، لو ديبلاسمون اي لو ريبلاسمون. هادشي كيبغي الصبر والمثابرة بالنسبة للمؤطر المربي، وكذلك تيبغي الإعادة ثم الإعادة ثم الإعادة باش نوصلوا لواحد 20% في آخر السنة ديال التكوين ديال النجاح. وأيضا حاجة أخرى نسيت ما قلتهاش، هو أن النتيجة في هذه الفئة ليست مهمة في المقابلات. هنا في اليمين ديالي غادي تبان لكم واحد الحصة مثالية ديال الفئة العمرية ديال اي 11. قبل ما نختم خصكم تعرفوا بأن la qualité de nos éducateurs formera la compétence de notre club. أي جودة المؤطرين هي نجاح مدرسة كرة القدم ونجاح الطفل والطفلة. نتمنى بأنني كنت واضح وجيت مختصر، لأن هذه الفئة العمرية فيها الكثير ما يتقال. زيدوا بحثوا وطوروا المعرفة ديالكم. الحصة الجاية غادي تكون عندنا لي U 13. كان معكم إحسان غاندي، à très bientôt. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif. Seul, on va plus vite. Ensemble, on va plus loin. Abonnez-vous pour qu'on puisse bénéficier d'un plus grand nombre de partages. اليوم غادي نتكلموا على مدرسة كرة القدم وأهميتها في انطلاقة تكوين الطفل والطفلة اللي كيتراوح السن ديالهم بين 5 سنين و 12 سنة، وكل ما هو معرفي تقني وأساسي أولوي، وكذلك أبجديات كرة القدم وقوانينها. أشنا هي مدرسة كرة القدم؟ هي خلية تربوية سوسيو اجتماعية دورها التكوين الذهني التربوي واللياقة البدنية مع ممارسة كرة القدم. العمر السني كاين فيه 3، كاين من 6 سنين ل 8 سنين يسمى بالمبتدئ، ومن 8 سنين ل 10 سنين يسمى كتاكيت، ومن 10 سنوات إلى 12 سنة يسمى براعم. هذه الفئات العمرية تسمى بالعمر الذهبي للتعليم، لأنه تياخذ كل شيء ما هو تربوي تعاملي ورياضي. تلقاو فيه الطفل أنه مستعد يستوعب كل شيء، كل ما هو هدف بيداغوجي وهدف كروي. خاص الحصة تكون متناسقة مع العمر ديال الطفل أو الطفلة، ويجب احترام القواعد المسطرة. كاين هنا قواعد كدار قبل الحصة، قواعد كدار أثناء في الحصة، وقواعد كنديروها ما بعد الحصة. قبل الحصة نصوبوا الحصة، نديروا لها هدف، نوجدوا لها الأدوات اللازمة. أما أثناء الحصة خصو يكون تفسير واضح ومختصر، نجلبوا الانتباه ديال الطفل، نقوموا بالحركة ديال التمرين مع التركيز على التصحيح، نشاركوا مع الطفل الفرحة ديالو باش تبقى الحصة مثالية. أما بعد الحصة فهناك التقييم ديالها، اش كان مزيان واللي ما كانش مزيان، طرح أسئلة سهلة على الأطفال، اشنو استفدتوا، ونصحح نفسي والتمارين اللي حطيت، ما يسمى بلوتو ايفالواسيون. وهذه مهمة جدا باش الحصة المقبلة تنكون أنا أحسن والحصة ديالي أحسن. الفئة الأولى ما يسمى بالمبتدئ أو لو ديبيوتون، 5 سنين 8 سنين، هذه الفئة هشة.
المحور العمل ديالها هو ما تتجاوزش المساحه ديال 10 متر، اي 1 ديكامتر. تنخدموا فيه ما هو بدني، تقني، محور رياضي، وكنهتموا بالوقت. بدني هو كنخدموا فيه التناسق العضلي، الرشاقه، الالعاب المدرسيه، لي جو سكولير. اما ما هو تقني فهو اكتشاف الحركه باللعب، تو سو كي كونترول باس اي كوندويت. اما المحور الرياضي كنعرفوا الصديق ديالي، كنعرفوا الخصم ديالي، كنعرفوا الروح الرياضيه، وخصو يعرف يحترم التعاليم المدرب. اما بالنسبه للوقت فالطفل خصو يخدم 6 دقائق ويرتاح 3 دقائق، ومجموع الحصه كيكون تقريبا ساعه و15 دقيقه. هادشي اللي قلت دابا هو ما يسمى بلي 4 جي: جيستيون دو طون، جيستيون ديسباس، جيستيون دو ماتيريال اي جيستيون دو غروب. زائد خاص المربي تكون عنده مهارات يعمل بها باش ينجح الحصه ديالو. زياده اخرى هو انه هاد الحصص ديال هاد الفئه من 5 سنين ل 8 سنين قد يكون فيها الملل، لذا يجب على المؤطر باش يدخل ويوقف الحصه ديالو. علاش؟ المؤطر من حقه يوقف الحصه لهذه الفئه العمريه، لان الطفل منين تيفوت 6 دقائق ما تيبقاش التركيز. خاص المؤطر يلقى وسيله باش يرد التركيز. احسن شيء هو لي جو سكولير، الالعاب المدرسيه. لقاو بانها كترد للطفل الرشاقه ديالو، كترد ليه الانتباه ديالو مع المؤطر، وتترد ليه روح جديده تتبعث فيه، تيولي بحال اذا الله جا للتدريب. باش نختم الحصه خصكم تعرفوا بان الطفل في هذا السن اولا جاي باش يلعب الكره، ما جايش باش يتعلم. تيعيا دغيا وكيرتاح دغيا وبسهوله. الكره ديالو ونعيط ليه بالاسم ديالو الشخصي، تيعجبو الحال، تيقول انا، تعرف الاستاذ الاسم ديالي انا مهم. نتمنى انني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. كان معكم احسان غاندي، اتري بيانتو. Salam alaikum, معكم إحسان غاندي, consultant formateur sportif. Selon ma conviction personnelle, il y a une réplique qui dit quand on veut, on peut. ويقول الله عز وجل فإذا عزمت فتوكل على الله. كل واحد خصو يدير بها باش يبني المستقبل ديالو في أي مجال من المجالات. موضوعنا هو تتمة الفوتبول دو ماس أو الفوتبول دو باس. غادي نتكلموا على المحتوى ديال الحصة والمعاملة ديال المؤطر المربي مع الطفل أو الطفلة. نبداو بالحصة. الحصة تتبدا مع وقت متقدم من الصباح، بحيث خاص المسؤولين في هذا اليوم الاحتفالي يوجدوا الملعب على شكل لوحات رياضية مختلفة. من الأحسن تكون 4 لوحات. كناخذوا الملعب وكنقسموه إلى 4 لوحات. اللوحة الأولى عبارة على تمرين بدون كرة، كنركزوا فيه على التناسق العضلي، أي لا كورديناسيون موسكولير. أما اللوحة الثانية فهو ملعب صغير فيه 2 ديال لي ميني بوت للمباريات. واللوحة الثالثة تمارين بالكرة، كل واحد الكرة ديالو. علاش؟ باش كنخدموا مع الوليدات لا جونغلوري، لا كوندويت اي لا باس. أما اللوحة الرابعة كغتكون على شكل ملعب صغير آخر فيه حتى هو 2 ميني بوت، ولكن هذا الملعب غيكون لتفسير قانون اللعبة. نسيت ما نقول لكم بأن هاد الكرة القاعدية ماشي من الضروري تكون منخرط في شي نادي أو جمعية. عند الآباء الحق باش يديو الوليدات هذاك النهار باش يشاركوا في هاد التظاهرة. لو فوتبول بور توس. الآن غادي نهضروا على المؤطر المربي اللي مهم في نجاح هذه التظاهرة. غادي تقولوا لي علاش؟ أنا غادي نجاوبكم. كل عمر سني عنده الخصوصيات نتاعو. المهمة الأساسية ديال المؤطر هو تلقين الطفل أو الطفلة المعرفة المكتسبة اللي عنده، مع أخذ عين الاعتبار السن والطاقة الاستيعابية المتاحة من الناحية الجسمية والفكرية. يعني خصو يكون بيداغوجي في التشجيع لنجاح الطفل. من الميزات ديال المؤطر خصو يكون بشوش، عارف الأهمية ديالو وسط المجموعة، يكون قريب من الطفل أو الطفلة،
يتكلم بلغة الطفل، يكون عنده تفسير واضح ويقوم بالحركة ويكون عارف قواعد اللعبة. هادو كيميزوا الحصة وكيعطيوها نجاح. وحاجة أخرى خصنا نضيفوها ونكونوا متأكدين منها، هو أن الحصة تتكون مختلطة الأصناف، يعني الطفل والطفلة خصهم يكونوا في الفريق، ما كاينش شي واحد حسن من شي، كل شي بحال بحال. سافو دير نون سيليكتيف. نتمنى بانني كنت واضح ومختصر في التدخل نتاعي. كان معكم احسان غندي، ا تري بيانتو. Salam alaikum. Macom Ihsan Rendi, consultant formateur sportif. Selon ma conviction personnelle, il y a une réplique qui dit quand on veut, on peut. ويقول الله عز وجل فإذا عزمت فتوكل على الله. هادشي كله خصنا نديرو به باش كل واحد فينا يبني المستقبل ديالو في أي مجال من المجالات. اليوم غادي نتكلموا على آخر جزء من موضوع الفوتبول دو ماس أو الفوتبول دو باز، وما هو المبتغى الإجمالي منه. إدخال البهجة والسرور على الطفل والطفلة دون نسيان الأبوين هو الهدف السامي من هذا اليوم، اللي خصهم يكونوا فرحانين حيت لقاو واحد المتنفس جديد ورائع ومهم لخروج الطفل والطفلة من الروتين اليومي، واكتشفوا بأن الابن أو البنت ديالهم عندهم مهارات ماشي غير في الكرة، ممكن هناك مهارات فكرية أو مهارات في التواصل مع الأطفال الآخرين، أو مهارات في تقاسم المبادئ الاجتماعية، وكذلك مهارات في تبادل الأفكار، وكذلك كنكرر عليها عاوتاني كاين هناك مهارات في اللياقة البدنية. وآباء آخرين لقاو بأن الأبناء ديالهم عندهم مهارات تقنية وفردية تتأهلهم باش يلعبوا كرة القدم. وهنا غادي نرجع ونهضر ونأكد على الدور ديال المربي المؤطر والمنظمين على التظاهر. من هذه اللحظة كنبداو عملية التنقيب، لا ديتيكسيون. هنا كناخذوا جميع المعلومات ديال الطفل او الطفله من عند الاباء ديالهم باش نوجهوه الى مدرسه كره القدم ونعطيه الاهميه باش يطور الموهبه ديالو في ظروف حسنه. لا فيفا a dit si le football de base n'est pas encouragé, le football de haut niveau en souffrira. لذا الجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم قررت ولقات بان الكره القاعديه مهمه جدا، ووفرات جميع الوسائل اللوجستيكية والبشرية باش يصنعوا أجيال تعطينا لاعبين محترفين في المستوى العالي. شكرا لكم على المتابعة. هنا سالينا الموضوع ديالنا اللي كان هو الفوتبول دو ماس أو الفوتبول دو باس. نتمنى أنني كنت واضح ومختصر في التدخل ديالي. كان معكم إحسان غندي. à très bientôt. Salam alaikum, معكم إحسان غندي, consultant formateur sportif. Le secret de la réussite pour un enfant, c'est de ne pas être ses parents. Abonnez-vous sur ma chaîne pour qu'on puisse bénéficier d'un plus grand nombre de partages. هاد لا كابسول هو الجزء الثاني من مدرسة كرة القدم، وغادي نتكلموا فيها على الطفل والطفلة اللي عندهم 9 سنوات، يعني U9، في كل ما هو تقني، تناسق عضلي، فلسفة اللعب، البرامج اللائقة والقدرات البسيكولوجية اللي خصها تحسن عند الطفل. أي غندخلوا في الفلسفة الكروية والأهداف ديالها من طرف المؤطر والمدرسة كرة القدم اللي فيها الوليد أو البنية. الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم دارت برنامج وطني للجميع، للأندية والجمعيات الرياضية. للأندية بمعنى لي برو، لا دوزيام ديفيزيون اي لي زاماتور. أما الجمعيات الرياضية فهي اللي تحت اللواء الجامعة، لتكوين الأطر ديالها بأحدث الوسائل اللوجستيكية في جميع الفروع، بما فيهم ما هو تقني،
تصرف الطفل والمعاملة معه، التناسق العضلي واللعب بكل الفئات. التقني هو كل ما هو أساسي في كرة القدم، يعني les fondamentaux du football: conduite, passe, contrôle et frappe avec l'intérieur du pied، زيادة على كل ما هو جونغلوري. أما التناسق العضلي فكنخدموا معه السرعة الحركية، سرعة رد الفعل، وسرعة تبديل الاتجاهات. التصرف ديال الطفل خاصو يكون منضبط، منتبه مع الأستاذ ديالو، تايق في راسو، تكون عنده العزيمة. أما بالنسبة للاعب خاصو يتعلم يلعب في مجموعة أو فريق، يلعب في مساحات واسعة وكبيرة، يلعب في العرض في العمق ديال الملعب، وايضا يبدا يتعلم منين تكون عنده الكره ومنين ما تكونش عنده الكره اشنو يعمل. كل هذا خاصو يكون في اخر السنه مكتسب، ويكون المؤطر لقنو للطفل ديال 9 سنوات. ولكن باش نوصلوا لهذا الهدف منشود خاص هناك برمجه سنويه، لا بلانيفيكاسيون انويل. بما اننا في مدرسه كره القدم يعني كنتشابه مع المدرسه ديال التعليم. أغلبية مدارس كرة القدم كيبداو في منتصف شتنبر وكيساليو في آخر يونيوز، وكل مدرسة عندها الطريقة ديالها. أنا كنفضل بأن الطفل والطفلة تكون عنده 2 حصص في الأسبوع، أغلبية كتكون الأربعاء والسبت مثلا، يعني أنه في الشهر كتكون عنده 8 حصص، وفي 3 أشهر كتكون عنده 24 حصة. بما أننا كندربوا الطفل 9 أشهر كنديروا القسمة ديال 3 مراحل، في كل مرحلة فيها 3 أشهر، أي 24 حصة كما قلت في السابق. غادي نرجع للمؤطر والمدير التقني اللي خاصهم يكونوا منضبطين في البرمجة ديال اللوحات، ما يكونوش ديما بحال ويصوبوا اللوحة خاصها تكون كتشمل لي 4 جي: لا جيستيون دو طون، جيستيون ديسباس، جيستيون دو ماتيريال et gestion de groupe. هادشي إلا ما كانش كون على يقين بأن التمارين ما كدوش على ما يرام. المؤطر من حقه يصوب الحصة ديالو ويناقشها مع لو ديريكتور تكنيك. هذا الأخير عنده سواء كيفاليديها ولا كيحسنها، كيصححها بمعنى الكلمة، باش يبقى غادي في الهدف ديالو المنشود. المدة ديال هاد الحصص كتكون 3 أشهر، يعني سيكل. كل سيكل عنده اجتماع ديالو، الاهداف ديالو، باش الطفل ما كيملش وتا المؤطر ما تيملش، كيبقى هذاك الشيء غادي مزيان. غتبان لكم في اليمين ديالي حصه نموذجيه. هاد الحصه مختصه في الطفل ديال 9 سنوات، مكونه من دي زاتوليي دو كورديناسيون، دي زاتوليي دو جو سكولير، ان اتوليي ديسباس تكنيك، وزيادة على الملعب اللي كتراوح المسافة ديالو 30 إلى 40 متر في الطول و 25 إلى 35 متر في العرض، ما يسمى ان تيران دو فوتبول ا 5. قبل ما نختم الكلام ديالي خاصكم تعرفوا بأن الطفل والطفلة في هذا العمر ديال 9 سنوات كتكون عنده العظام وتكوين العضلات في واحد الهشاشة، وخاصو يكون يحيد منه الانانيه، لانها هذه المرحله هي اللي كيكون فيها ليكوسنتريزم، اي انا او انا وصديقي. وزيدون خاص المؤطر منين يجي الطفل عنده يخليه بالكره ديالو حتى تقرب تسالي الحصه، اي منين يبغي يلعب الفوتبول ا 5 تما كنجمع الكواري وكنخلي الكواري اللازمه باش نعلمهم لا لوا دو جو. ومنين يبغي يمشي ديما خاص الطفل يقول مع السلامه يا استاذ. نتمنى انني كنت مختصر وواضح في التدخل ديالي. الحصه الجايه ان شاء الله غتكون عندنا الفئه العمريه ديال لي U11. كان معكم احسان غندي، ا تري بيانتو.